ها هو صور. السلام عليكم، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ السلام. هانيا؟ قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم. قول كيتا. قول لهم كيف بقيتوا؟ العواشر مبروكه. اوكي. ومجهده باش يسمعوك. مجهده. ها قول لهم العواشر مبروكه. نفس. تا هو قال خصو يشد التليفون ويصورنا، ما خلاناش هذا. حنا بدينا بزربه، زعما ال commande ديال مواليه بدينا بزربه. عندك يا حنان؟ لا ما تخافيش. بزربه ساعة ما قال لك خصو هذا. كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. لحقاش كل ما نهضروا دابا في هاد العواشر نقولوا العواشر مبروكه وبالصحه والسلامة وباش كتمناو لوليداتكم يا ربي. اي سويت. وحنا كنجينا بواحد ال commande، وسمحوا لي راني ما صوتش معكم. وسكت يوسف، يوسف لا حشومه، اجي لهنا، اجي حدايا. جانا واحد ال commande مزروب، راني ما صورتش معكم. سميتو مع عندنا تبارك الله 6 ديال الكيلو غادي نديرو. انا عجنتو دغيا وتبكري وعجنتو، وصاحبتي عاد ذوبت شوية ديال الشوكولات. عاوتاني غنوليو نكملو هنا، مازال عاد غنشاركو معكم كلشي. الشوكولات تبارك الله كلشي كيعرف يذوبو، الصابلي كلشي كيعرف يديرو. انا غير بغيت نشارك معكم هادشي، هاد الحليوه اللي درنا بغيت نشاركها معكم وصافي. انا غادي بسم الله، انا غندير باش نبدا، انا غندير هذا، لا عفوا، بغات 3 ديال الشكالات. بغات هذا على بغات جوج. هذا. يوسف ايوا صافي خلص من اللبسه، ها هو رضوان جاي، ها هو رضوان جاي. دبرت نقول لهم خلينيش نصور. غنديروا هاد الشكيل هذا على جوج، جهة مثقوبه وجهه هذه، وغنديروا هاد الشكيل هذا كيجي واعر الصراحة. الله هذا غزال. هذا انا كنديرو هنايا شوية ديال الطحين، وكنديرو هاد الشكيل هذا 3 ديال الشكالات. انا غادي نوريكم بسم الله. انا كنلمدها مزيان في هاد هنيكا، عندي غليظة هادي. دابا راه حال سخن العجينة ولا الدغيه هذا. شنو سلا؟ يلا صافي. هذا هيا. منو 3 ديال الشكيلات. صافي يوسف، حشومه حشومه يوسف. انا غنبدا لكم بهذا، هذا غادي ندير منه. ها نتوما هذا كيجي هذا الشكل. يوسف هادي غنلاقيوها مع هادي، هذا غنديرو على جوج. اجي رضوان اجي لي، هاج ما بغاش هذا يحشم، ما بغاش يحشم. غنديرو هاد الشكل هذا اللي كيركب شي على شي، وغنوليو نديرو هذا، هاد الشكل هذا. وانا نوريكم عاوتاني هاد الشكل هذا، هذا كيحلوا العجينة هنايا في هاد التقنيات. انا ضروري كنديرو في الطحين، كندير عاوتاني كنديرو هاد الشكل هذا. انا غنمشي على هاد ال système هذا كله، غادي ندير هاد الشكل 3 ديال الشكالات، وحنا غندوبو الشوكولات. وسمحوا لي بزاف راني ما شاركتش معاكم سميتو، ما شاركتش معاكم العجينة. تبارك الله راه تعلمنا منكم، ماشي انا غادي نقول لكم دابا راني غادي ما بغيتش نشارك. جا هادشي على الغفلة، الاسبوع حتى ما قالولناش حنايا بكري، حتى التالي عاد علمونا. دابا انا غادي ندير 3 ديال الكيلو، كل كيلو غنديرو منه 2 شكالات، كل 2 الكيلو زعما غنديرو منها شكل 3 ديال هذا. اذا 6 الكيلو، 6 ديال الكيلو حنا غادي نديرو شكيل بالكاوكاو، غنديرو شكيل بالشكلاط الابيض، وغنديرو شكيل بالشكلاط الكحل. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين حتى ال finale. يلا كيما شفتوا نتوما الصابلي ديالنا حنا وجدناه تبارك الله علينا، كي قالت حد خديجة الله يذكرها بخير تبارك الله عليا. هانتوما بيني هنا ايه، هاد الشكيل اللي درناه طويل درنا منه هذا 2 الكيلو، راني كنبين لكم دابا غادي راه بحال هز لي هذا هنايا 2 الكيلو. انا درتو هنايا غير في هاد الشبكة، هاد الصابلي هذا ها هو، هذا ها هو الشكلاط ديالو، هذا اللي طويل ها هو هذا ها هو ديالو. وهادو غنديروا له هاد كاوكاو ونكاسي هو هذا، وغنديروا له النكهة ديال ال pistache. ها هي، ها هو. ال rose الابيض، هذا ديال الليمون غنديروه لهذا الكحل. المهم اللي قدرنا عليه الله هو هذا. سمحوا لنا راه ما شاركناش معكم العجينه، عرفتوا راه سبق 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 سبق، راه عارفين رمضان والحاجة ديال السبق راه ما خصكيش. هذا نبداو على بركة الله، بسم الله. نبداو من هذا، نبداو من هذا. غادي ندير له ال pistache، هذا غيجي هكا وما غندهنوش انا على وجهه، غندهنو بهذا ال pistache، غندهنو غير بال nappage عادي وشوية ديال الجليكوز، وغندير له كاوكاو على وجهه. هذا خلينا هنايا على جنب، وهذا غادي نديرو له هذا الكحل. نرى رمضان راه غلبني، رمضان يا حبيبتي غالبني. ها هو هانتوما، هذا كيجي على هذا الشكل هكا، وانا تا غندير بلاتي علينا وعاد غادي نزوقوه وغتكونوا معنا ان شاء الله. دابا انا باقية انا الطبلة عندي عامرة، خليني دابا نسالي هذا. هذا عاوتاني غنديروا له هذا الغوز، كندير له غير هكا، ما كنديرلوش بالشيته، كتساعدني المعلقة احسن. هانتوما بقاش ديك الجليكوز راه كي، هانتوما هادي راه جاتني محمرة شي شوية. هانتوما المهم هاد الشكيلات انا درت معكم، يلا خليكم معنا تابعونا ما تمشيو فين حتى النهاية ان شاء الله. يلا هانتوما الصابلي ديالنا وجد، هانتوما كيفاش كيجي. هذا درناه هذا ديال القلب هكا درناه بال rose. تبارك الله، حط لها هذاك وهذا. ندخل باش دير البالا ديالك. هذا عاوتاني درنا له هذا العقيق الجوهر، هذا هانت هذا تبارك الله. حط لنا باقي درنا يلاه في باقي عندنا مسفناه لا في الطباصل، ما عرفت فاش غادي يجيو يديوه، ما نديروه لهم حتى. المهم يجيو يجيبوا اللي بغاو فاش يستفوه، بغاو يستفوه في الطباصل. هذا بلاطو انا كنصور بيد كنوريكم بيد. هذا حطيتو غير هنايا، وتبارك الله ديك ال bain عامر. وهذا بلاطو، هذا طبسيل، يعني عفوا انا كنقول بلاطو، هذا حطيت غير في الطبسيل ديال الكاطو. وهذا عاوتاني في الطبسيل هذا ها هو، هذا شكيل هذا. وهذا عاود زدناها عاوتاني. اذا 2 الكيلو ماشي تسمعوا 2 الكيلو، 2 الكيلو عجينه ماشي 2 كيلو عبار. اذا بحال دابا 6 ديال الكيلو كنضربوها في كتجيب لنا 12 كيلو. دابا 12 كيلو تبارك الله ديال الحلوى. لا عندي انا هذا الصابلي عندي وازنه، هذا دائما ملي كيجينا شي commande ولا شي حاجة عندي موزون انا هذا ديال الشكلاط. 2 الكيلو كضربها في كتهز باكية ديال الشكلاط وشي شوية وكتحط لك 2 الكيلو عبار. هذا كيلو عجينه كيحط لك 2 كيلو عبار، 2 كيلو ونص. المهم ديك النص وديك الربع كيبقى كيلعب ما بين هذا وهذا. قلت لكم هذا ديال هذا درناه كاوكاو، فرقنا لها الشكيل. ها هو عاوتاني هذا بلاطو، وهذا الشيء هذا مع هذا جاي مراكب. ها انتم جاي مركبين وحده على وحده. نتمنى من هذا الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوناش من اللايكات ديالكم وال partage مع العائلة والحباب. ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير وشكرا لكم بزاف، والعواشر مبروكه بالصحة والسلامة، وتصوموا وتعاودوا ان شاء الله.